يعني انت تبقى قاعد على الكنبه كده وهم يجوا يلحسوا فيك، تقوم تقول له امشي تكسر قلب ابني. هقول له جو. يعني لو دي مشكلتك مش فرقت. طب اقول له ايه؟ طيب يعني انا يعني باشعر بلاش لا اي انا حاجه. انا انا مش مرتاحه لك، والعلاقه دي مش هتكمل. لا مش مرتاحه له، مش مرتاحه له. لا عارفه انا الناس اللي بيبعتوا في الكومنتات انا كلبك انا خدامك، ده انا. طيب انت بتكراشي على حد شفيقة؟ انا بتكراشي على بكرش حد؟ على حد كل اسبوع. ده كتير قوي يا الاسبوع شفيقة، ده كل بتاع اسبوع. ايه؟ تعمين بقى، انا مش فاهم. الاسبوع ده بتاع مم. امير بروناي. اسمه ايه؟ ده تركي؟ لا بروناي. بروناي ده ايه؟ ده حاجه ده بلد اه عبد البروناي. الامير. لا بتقولوا ايه؟ الامير بتاع بروناي دي بلد اصلا. ده الامير يا بتاع. جماعه عبد المتين. عبد ده المتين. اسم ولا صفة؟ ده مين؟ ده انسان امير ولا بروناي. امير بروناي. بروناي دي آه. انا جزيره؟ عايز اشوفه. مش عارفه هي جزيره ولا لا، انت بتعمل بس ايه؟ هي بلد يعني مستقله بذاتها.